السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى جيت معاكم كده في روتين بقى ايه في عز السقعه بالليل. بقى ايه قلت بقى ايه اما اقوم اشطب المطبخ. كنت بقى رحت السوق بقى الصبح، وجبت بقى ايه سمك بوري مشوي. فالصراحه يعني ايه كنت راجعه بقى مهدوده. انا يوم السوق ده اصلا ببقى راجعه مش قادره، الحمد لله. كنت بقى جايبه زي ما انتوا شايفين كده حباش. بحب ان انا ايه كل ما اروح السوق مثلا اجيب ب5 جنيه ب10 جنيه حباش، الفكه اللي بتبقى معايا في اخر في اخر المشتريات بتاعت السوق. بحب ان انا ايه ابقى يعني اقطعه واجهزه واغسله كده واعينه في اكياس، واعينه عندي في الفريزر. بينفعني بقى في اي وقت، اي وقت كده طقت في دماغي اعمل محشي، اعمل اي حاجة بستخدم فيها الحباش، يبقى متوفر عندي. صلوا على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. وما تنسيش تحطي اللايك والكومنت الجميل. انا حبيت ايه اتشجع كده معاكم، واقوم كده افتح الكاميرا واصور. منها تشجع معاكم، منها كمان انتم ما تشوفوني كده ايه في عز الساعة كده النشاط والحيوية بقى ايه ونقوم بقى نظبط بيتنا بقى ونفوق للدنيا بقى وكده. تقوموا بقى وتتشجعوا كده زيي وتشوفي اللي وراكي. مش معنى اللي الجو ساقع اللي احنا بقى نكسل ومش عارفة ايه، لا، لازم برضو نبقى الدنيا حوالينا زي الفل. علشان ايه؟ في اي وقت ما تضمنيش سبحان الله. يعني زي ما بيقولوا ايه اكنس بيتك ورشه ما تعلمش من ايه يخشه. ده مثل من امثال يعني ننتي امي الله يرحمها. هنا بقى خلاص هبدأ بقى ايه اصبن بقى زي ما انتوا شايفين، حاجة حاجة كده. كان عندي برضو حلل كده على البوتاجاز. زي ما قلت لكم كنت راجعه من السوق بقى يا دوبك ايه شويه الرز والسلطه وكده واتغدينا. فطبعا هعملهم عشان ايه ابقى كده خلصت كل اللي ورايا. طبعا يا حبايبي انتوا زي ما انتوا عارفين خلاص بقى الفاضي يعمل قاضي بقى. قعدت بقى خلاص خدنا الاجازه زي ما انتوا عارفين، وقوما بقى ايه خلصنا وكده. فطبعا خلصت حاجات كتير في البيت جدا يعني الحمد لله. بقى الصراحه والله ما كنت نفسي اصور لكم بس ما قدرتش اصور لان كنت مجهده جدا، خارجه بقى من الامتحانات والمراجعات بقى والمذاكره وكده. فالصراحه قلت لازم ايه البيت بقى كان عايز ترويق تمام. بدأت بالمطبخ، دعكت بقى صبنت الحيطان والدولاب وكله في المطبخ. وبعد كده بقى ايه خليت عندنا اللي هو بتاع المسيح يعني بيجي يمسح السلم وكده، عم رضا. خليته بقى اخد السجاد بتاع الانتريه والسجاد اللي انا فرشاه في المطبخ وكده غسله. وكان نشف وكده. فرحت بقى ايه مظبطه برضو ايه الانتريه خليته زي الفل. و... وعملت طبعا الحمام والاوض وكده الحمد لله ظبطت الدنيا. كان نفسي والله اصور بس والله فعلا فعلا انا كنت فعلا تعبانه. انا لدرجه ان انا يعني كنت بخش اعمل حاجه واقعد شويه، اخش اعمل حاجه واقعد شويه. فالحمد لله الدنيا حواليا راقت. وفضلت خلاص بقى فضيت بقى للتصوير بقى والنشاط بقى. انتوا وحشتوني والله بقى لي كتير فعلا مقصره. بس خلاص بقى احنا فضينا مع بعض وكل يوم كده ايه هتلاقوني ايه كده ايه بخبط كده بقول لكم انا جيت اهو في فيديو هو تتفرجوا بقى كده و... واحط بقى اللايك كده والكومنت الجميل. ربنا يا رب ما يحرمني منكم ابدا يا رب. و... ومحتاجة دعمكم إن القناة تكبر طبعا. زي ما انتوا عارفين ده يعني انا فاتحاها باب رزق، فنفسي اللي هي تكبر ونفسي اللي انا يعني يبقى ليا دخل منها وكده. طبعا انتوا زي ما انتوا عارفين الدنيا والغلا اللي احنا فيه دوت. فالحمد لله ربنا يعين كل واحد على حاله يا رب. رحت بقى السوق النهارده. جبت بقى مع السمك فراخ. الفراخ النهارده برضو مفيش فايده برضو. بصوا رحت اتشكلت مع بتاع الفراخ.
فالنهارده كانت هي من قيمة 10 أيام كده كانت ب65، قال إيه نزلوها 5 جنيه يعني بقت ب60 جنيه. فهنعمل إيه بقى؟ كان بقالنا حوالي 10 أيام 15 يوم كده مفيش فراخ، فقلت لأ لازم طبعا إيه، حتى لو يعني عشان خاطر العيال وكده والدنيا وانتوا عارفين يعني. فجبت بقى الفرخة، رُحت بقى اتشكلت النهارده مع الفرارجي بقى وقُلت له: "أنتم مالكم، أنتم مغاليين الفراخ كده ليه؟" مش عارفة إيه، قعد يقول لي: "والله يا أمه مالك، إحنا مش بإيدينا، إحنا العلف برضه غِلا." ومش عارفة إيه، فغصبٍ عننا الزيادة وكده يعني. فهو هيعمل إيه برضه، هو غلبان برضه ما هي الحاجة بتغلى عليه فلازم هيغلّي، بس يعني الرحمة حلوة يعني، التجار يعني لازم يرحمونا شوية يعني عشان إيه، الشعب الغلبان ده هيتداس تحت الرجلين يعني. بس وجِبت بقى إيه، حبّة حبشتكنات كده للبيت، قُلت بقى إيه، يعني يبقى حاجة عندي كام يوم يعني عشان ما انزلش، عشان أنا أصلًا ما باحبش أنزل السوق كتير، عشان الزحمة بقى، وكمان أنا عشان ضهري تاعبني وكده، فما باقدرش إن أنا إيه، أنزل على طول أو أشيل حاجة تقيلة أو كده يعني. إيه رأيكم بقى في الكنكة الجميلة دي؟ والله بُصّوا أنا عندي اللي هي الكنكة اللي هي اللي هو الكاتل اللي هو بتاع القهوة ده، أكيد شُفتوني قبل كده يعني وأنا باعمل عليه. مش عارفة طَقِّت كده في دماغي النهارده كده وأنا في السوق، عجبتني الكنكة الغريبة العجيبة دي. بكام يا عم؟ بيقول لي ب50 جنيه. شُفتوا بقى، شُفتوا إحنا وصلنا لإيه؟ فجِبتها بقى النهارده، قُلت تبقى عندي برضه. هنا بقى خلّصت بقى الأطباق والكوبايات والدنيا دي زي ما أنتم شايفين كده، دخلت بقى إيه على الحِلَل. قُلت بقى أمّا أخلّصها كمان علشان إيه، الصبح بقى إيه، أقوم براحتي كده أفطر وأطبخ براحتي وكده وأضبّط الدنيا براحتي يعني. بس، فزي ما قُلت لكم كده يعني والله يعني حاجات بسيطة جِبتها، قطع مبلغ وقدره يعني مش عارفة فيه إيه الصراحة. يالّا ربنا يعين كل واحد على حاله ويسترها يا رب على الناس الغلابة يا رب. آآ خلّصتوا بقى أكيد بقى أنتم يعني كان اللي أنا أعرفه اللي فيه يعني إن بورسعيد كان في بلاد بعد كده امتحنت بعدنا. تقريبًا كُلّه خلّص، يا رب كده يفرّحكم بأولادكم، ولادكم كلّها يا رب كلّكم كده الأولاد ينجحوا، اللي في ابتدائي بقى، اللي في إعدادي، اللي في ثانوي، لغاية الجامعة، ربنا يا رب يفرّح قلوبكم بعيالكم يا رب كلّها يا رب، وما يضيّعش تعب حد يا رب، لإن فعلًا والله آآ إحنا بنتعب ومعاهم من مجهود يعني بُصّوا المجهود لمصاريف لكل حاجة، لضغط أعصاب، فسبحان الله، يعني ربنا يا رب ما يضيّعش تعب حد يا رب أبدًا يا رب. ما حدش بقى يتريق على الحِلَل بقى بتاعتي بقى، دي حِلَل يعني من أيام يعني بتاعة ماما برضه يعني، ما أنتم عارفين طبعًا إن أنا متجوّزة مع ماما، فيعني إيه دي حِلَل برضه إيه، من بتاعة ماما يعني، والله ما باستخسر الصراحة إيه، أنا الحمد لله يعني عندي حِلَل جديدة يعني طقمة يعني جديدة وكده، بس باستخسر إن أنا أرميهم، حلوين والله ساعات بينفعوا في الزنقات في حاجات من دي. ما باحبش يعني اللي أنا إيه، أفرّط فيهم يعني. عادي بقى إيه لو سمعتوا أي أصوات كده وزعيق، عيالي مش مريّحين نَفْسهم ما شاء الله يعني بُصّوا، عايزة أقول لكم اللي أنا في جبلية قرود. يعني أنا يعني كنت باتمنى إن أنا آخُد الأجازة وأقعد وارتاح، لأ أنا والله باتمنى إن أنا أرجع تاني للدروس، وأرجع إن أنا أقعد في الشارع تاني من اللي العيال عاملينه. ربنا يا رب يهديهم بجد ويهدي أولادنا جميعًا يا رب. العيال عندهم طاقة رهيبة، طاقة كده إيه مطلّعينها علينا. آآ
خلاص انا كده خلاص الحمد لله. كانت اخر حاجة المعالق والحاجات دي، أنا الحمد لله كده يعني خلصت المطبخ كله، ما عادش فيه مواعين الحمد لله. قلت بقى ايه، زي ما دردشت بقى معاكم بقى وجعت لكم دماغكم، يعني فضل وليس امر. ما تنسيش تحطي كده اللايك، وتعملي سبسكرايب للقناة. وطبعا يعني فضل وليس امر برضو، يعني بعد يعني اتفرجوا حتى لو نص الفيديو، عشان بجد والله يعني بيفيد القناة، بيفيد الفيديو يتشاف اكتر على اليوتيوب، وان الناس يعني تتفرج عليه اكتر وتعرف القناة اكتر وتوصل ليها يعني. يا رب كده النهاردة يكون الروتين بتاعي السريع ده عجبكم، وتكونوا كده اتنشطوا بقى. قوموا بقى ايه، يلا كل واحدة كده شافت الفيديو تقوم بقى ايه تتنشط كده وتخلص اللي وراها في عز الساعة اللي احنا فيها دي. يا رب ما يحرمني منكم ولا من تعليقاتكم الجميلة. على فكرة انا بقرأ كل التعليقات اللي بتتكتب وبرد عليها. فطبعا بيسعدني ويشرفني انا لما بشوف تعليق، ببقى فرحانة جدا. بحس ان انا مجهودي وتعبي في التصوير والمونتاج وكل دوت ما بيروحش على الفاضي. بحبكم في الله، وانتظروا ان شاء الله فيديوهات جميلة ووصفات حلوة وتحديات بإذن الله. بفكر لكم في كذا تحدي كده ان شاء الله ناوية اعمله. أه بحبكم في الله حبايبي. ما تنسيش بقى ايه تحطي اللايك وتعملي سبسكرايب للقناة. صلوا كده على سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. انا كده خلاص خلصت، وزي ما انتوا شايفين كده ايه اخر حاجة لازم اصبن الحوض زي ما انتوا شايفين كده، علشان يبقى ريحته كده جميلة ويفضل محتفظ بالنظافة والجمال اللي انتوا شايفينه ده. اسيبكم بقى في رعاية الله وحفظه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حطي بقى اللايك واعملي سبسكرايب للقناة، والسلام عليكم.